الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلاله، حمدا يبلغنا به جنته. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم احفظ علينا عقولنا وأبداننا وديننا، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يحفظون حروفه ويقيمون حدوده، ولا تجعلنا ممن يحفظون حروفه ويضيعون حدوده. اللهم اجعله لنا نورا نستضيء به في خلقك، ونجوز به على صراطك، ونهتدي به إلى جناتك جنات الفردوس. اللهم ارزقنا رزقا حلالا يكفينا، وأبعد عنا شر من يؤذينا، ولا تحجنا إلى طبيب يداوينا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب الفقراء والمساكين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئة